عايش بصوب الكذب، ردت اعبر على الصدق ما حصلت قنطرة. قدامي قمت انطعن، وانا ذاك الحكى وقال الطعن من ورا. والناس كلها حجر، من يفتهم لبشر عايش بنص مقبره. عبروني راح اختنق، بلكن بذاك الجرف القالي وصلت بشر تنباع لو تنشرى. باقي بحياتي شهر، راعي البلم مو عرف والموعد ايش كم شهر، يلحقني يمتى السرى. ولو عاشرت لك محب ما يصير تزرع عمر يم باب مسدودة، ولا تنخدع يم بشر لبسه وبياض القطن وقلوبهم سودة. الجاي ما مستعد ابقى بطرق طيبتي والناس على الموده، وما اصير مثل الشلب يخلص عمر موسمه وتنتظره حاصوده، ولا اصير مثل النخل عقب انتظار السنة ويحترم صاعوده. كل شي بحياتك ترف، بس احنا عندنا بشر على الماكو محسوده. حسيت عقب الندم ناس تسولف صدق ثاريها مقروده. Yeah.